Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي ندويو في الفيديو الثالث اللي من بعد ما دوينا على الكرياسيون ديال الكونت كومبوس. اليوم غادي ندويو على procédure je suis candidat, يعني la procédure de candidature. في la procédure de candidature اللي هي عندنا فيها 7 choix باش نختاروا les universités en France. هاد لي 7 choix هما لي 7 vœux maximum اللي نقدروا نديرو، وتقدر ديرهم comme un mélange entre بزاف ديال les formations. Par exemple الواحد اللي بغا يدفع L1 يعني باشولي يقدر يدير 3 ديال لي شوا ماكسيموم في ليسونس، يعني في اون فورماسيون د لا ناتور اللي عندها ليسونس، يعني كتقرا باك بلس 1 باك بلس 2 باك بلس 3، ويدير ماكسيموم 7 شوا في الدي يو تي. مي هو خصو يدير ميلونج ما بين ليسونس و الدي يو تي و سيغتان زيكول دانجينيور. دونك يقدر يدير هنا مثلا 3 ديال لي شوا، وفي الدي يو تي يدير 3 ديال لي شوا، ويدير ان سول شوا في ليكول دانجينيور، او لا يدير 3 شوا هنايا وهنا 2 شوا وهنا 2 شوا. دونك دير ميلونج كيف ما بغيتي نتا. وبالنسبه للناس ديال L2 L3 نفس القضيه، يعني اللي بغى يدير مثلا L2 L3 في لو ميم طون، ولا بغى يدير ليسونس بروفيسيونيل اي L2 او ميم طون يديرها. دونك يدير واحد الميلونج 3 4 شوا مثلا بحال هكا باش يدير ماكسيموم بعدا 7 شوا اللي خصو يدير. ونحاولوا ندخلوا للكونت ديالنا في الباستيل. لا بروسيدور راها بدات اليوم. تدخل جو سوي كانديدا، تهبط جو رومبلي مون بانيي دو فورماسيون. ابري كتكليكي على اجوتي اون فورماسيون. هنا كتختار الا درتي توت لي زوتر فورماسيون، دونك هنا غادي يطلعوا لك لي فورماسيون ديال لي زيكول دانجينيور. الا درتي لي زيكول دانجينيور و لي فورماسيون اللي بادين من L2 للفوق، يعني L2 L3 M1 M2. هنا الا درتي ديبلوم داركتيكتور غادي يطلعوا لك لي زيكول ديال لانسا ديال لاركتيكتور في لا فرنسا. دونك هنا غادي يكون غراد ليسونس و غراد ماستر و غراد اش ام و ان بي ديال الناس اللي راهم يعني بوست ماستر. هنا اللي بغا يدير يعني بروميير اني د لا ليسونس au sein d'une université يعني الباسيس ولا لي زوتر فورماسيون بحال مثلا نختاروا الباسيس. دونك كدير باسيس، هنا بغيت تكتب لا ريجيون مثلا تختار لا ريجيون، ودير ديبارتمون يعني دير تفلتري لي شوا ديالك بار ديبارتمون، تفلتريهم بار دي فيل. انا ما كنديرش هاد القضيه ديال نبقى نفلتري من هنا، كنجيني شحال لهنا كنفلتري مثلا بغيت نفلتري مدينه كندير مثلا باسيس بغيست، كندير ريشيرش غيطلعوا ليا الفورماسيون اللي كاينه في بغيست ديال باسيس. دونك فوالا كنشوف هنايا بان هذا هو لي بريروكي ديال لونيفرسيتي ديال بغيست. اصلا هنا كيقولك بان لونيفرسيتي راه كطلب واحد لو تيست ديال لا لونغ فرونسيز في لي بيي اللي راهم نون فرانكوفون بحال المغرب بحال الجيري. مثلا بغيت ندير بغيست، نحيد بغيست وندير غوا، ندير بحال هكا سوري ما كايناش باسيس فوق. ندير غوان ما كايناش باسيس فيها. دونك كتبقى دير مثلا باري غيطلعوا لك لي زونيفرسيتي عاوتاني كاينين في باري ديال باسيس. دونك مثلا كاين السوربون، هادو لي بريروكي نون رونسيني. دونك بالنسبه للسوربون تقدروا ندخلوا لو سيت ديالهم، ندخل لو سيت ديالهم وكتقلب على لي بريروكي. هنا بوبيني لونيفرسيتي باري 13. هنا عاطينك غير دي زانفورماسيون على حساب ليكزونيراسيون، على حساب ديك لا هوس دي فري اللي دارت العام اللي فات. هنا باري ديديرون، هنا عاوتاني الكومبوس الثاني ديال باري ديديرون، ونفس المشكل عند كاين في باري است كريتيل فال دو مارن، عندهم تما دو سيت يعني دو كومبوس ديال كريتي وديال طورسي. و باري سود كاين فيها دو سيت ديال كريميليان بيسيتر وديال شاتني مالابري. بون هنا ديال شاتني مالابري كاينه بروسيدور باراليل اكزيجي، يعني كدير لا بروسيدور في كومبوس فرانس اي ابري كدير واحد لا بروسيدور سبيسياليت في لو سيت ديالهم. كتدخل لو سيت ديالهم ديال لا فورماسيون كتبع معاهم وكدير لا بروسيدور اون باراليل. كما كتاخد دي زانفورماسيون في لو سيت ديالهم كتشوف شنو طالبين
يعني كاع لي زيكزيجونس ديالهم هنا كتكون. تعرف حتى لو ريجيم ديال لا ليسونس كيفاش كيقراوها، لا بروميير اني ديال الباساج شنو كيقراو من بعد، لورينتاسيون ريورينتاسيون اكسيتيرا. وبالنسبه للناس اللي راهم عندهم بي ان كيقلبوا على يعني دي زونيفرسيتي اللي راه غادي يقبلوهم بالبي ان، كاينين دي زونيفرسيتي ماشي ما كاينينش. باغ اكزومبل كندير افينيون، لا فيل ديال افينيون غادي يطلعوا لك لي فورماسيون كاينين في افينيون كامله. بون هنا افينيون مثلا في الفيزيك افينيون كيقبلوا بالبي ان ميم سينا دايرين نون رونسيني. كاع لي فورماسيون لا بليبار دي فورماسيون ديالهم هما سيونتيفيك كيقبلوا بالبي ان. فوالا بالبي ان كاع لي فورماسيون سيونتيفيك في افينيون كيقبلوا بالبي ان. مي فاش كنقول بانه غادي يقبلوك بالبي ان، هادشي ماشي كيعني بانه غادي يقبلوك بالبي ان وانت عندك دي نوط طايحين في الفيزيك، مثلا كتجيب 7 ولا. يعني خص يكون عندك الكومبونساسيون في الفيزيك، تكون كتجيب مثلا جونغ عندك 11 12 13 اكسيتيرا. بالنسبه للانفورماتيك دو ميم نيفو، دونك بي ان. حتى في اللي بغا يتفعل L2 كيقبلو بالبي ان، اللي بغا يتفعل L3 بي ان عاوتاني. مي هنا كتشوف لي زيكزيجونس ديالها يعني البريروكي. فوالا مثلا هنا طالبين بريروكي بكالوريا سيونتيفيك مينيموم مونسيون اسي بيان. لي ديبلوم انتيريور سواء تكون عندك بعدا تكون فاليدي باك بلس 2 تكون فاليديها في نامبورط كال ايكول سواء يونيفرسيتي ولا ايكول، ويكون عندك اون بون ميتريز في لا لونغاج سي بلس بلس، في الجافا، في الباز دي دوني، دونك وفي الريزو انفورماتيك اون بليس. هنا في ال L2 عاوتاني هادو هما لي بريروكي ديالها، وفي ال L1 هادو هما لي بريروكي ديالها. يعني تكون عندك باك افيك مونسيون اسي بيان، ويكون عندك المويان ديال الماتيماتيك تكون عندك يعني انفيريور او ايغال 13. هنا في المويان ديال البكالوريا ماشي لو مويان اللي كتجيب في البكالوريا نتا، مي لو مويان ديالك في العام كامل. لو تيرمينال مثلا كتقرا عندك لي كونترول كونتينيو، مثلا انا جاي في لي كونترول كونتينيو في المات جايب 14، دونك راه مزيان. يعني في الكونترول كونتينيو جايب 14 راه مزيان. وجدت مثلا في البكالوريا في ليكزامان ناسيونال جبت 12 راه مزيان، لان عندي واحد الكومبينيزيون ما بين الكونترول كونتينيو وما بين العاديه و لونغلي. هما كيحكروا على المات و لونغلي لو بغيت دير لانفورماتيك في بروميير اني. وكاين عندهم الماتيماتيك جينيرال حتى هي بريباراسيون هادي سي فورماسيون هادي. واللي بغا يدير اس في تي عاوتاني نفس اللغة، يعني بالبي ان نيفو مينيمال بي ان. والناس اللي بغاو يديرو ستابس هاب سبور كيختارو تما راه كاين يدير ستابس في لونيفرسيتي افينيون. كاينه اوتر يونيفرسيتي هي لونيفرسيتي ديال لو هافر. لو هافر كتقبل حتى هي لي ستوديون اترونجي بلو نيفو ديال بي ان. مي فاش كنقولو ديما لو بي ان خص تكون عندك دي نوت مزيانين، يعني يكون عندك واحد الدوسي يكون متكامل. بون تا هما البي ان مينيموم ايديالمون بي 2. مي راه الا جبنا مثلا دو كونديدا، واحد عنده البي ان عنده بي ان وعنده بكالوريا ب 15، واحد عنده بي 2 عنده بكالوريا ب 13، راه مول 15 غادي يدوز على مول 13. هادي حاجه باينه. مغاديش يديو هاديك الساعه في التي سي اف، لانه التي سي اف سي ان كريتير بوحدو هداك. نقدروا التي سي اف نحكمو ما بين جوج اللي عندهم 15 وهذا عنده بي ان وهذا عنده بي ان، اولا هذا عنده بي ان وهذا عنده بي 2. و في هاد الحاله شكون اللي غادي يتز غادي يتزموا للبي 2. يعني عندهم مثلا نفس لا نوت نفس الموتيفاسيون، ولكن في التي سي اف واحد فايت الاخر، داك اللي فايت غادي يتزوق قبل من الاخر. هذا هو السيستم ديال البري سيليكسيون، هكا كيفاش كيسيليكسيونيو لي كونديد. هنا لو هافغ راه ماشي غير صحاب ال L1، راه حتى الناس اللي راهم باغيين يدفعوا L3 والماستر
راه كيهتزو بهاد لو نيفو ديال بي ان. كنعرف البنت مشات لليونيفرسيتي نيت ديال بغيست بي ان ودايره ماستر. كاين ناس اخرين مشاو لليونيفرسيتي ديال لو هافر بي ان ليسونس سوا بروفيسيونيل سوا ليسونس فوندامونتال. هنا حتى في كاع لي فورماسيون في لو هافر راه بي ان راه اكسبتابل. بون نشوفو لونيفرسيتي التالي هي بغيست. بغيست فيها فورماسيون ديال باسيس، مي الباسيس هنا بوتيتر تقبل ببي ان، تقبل ببي ان مي خص يكون عندك ان بون دوسي، جونغ تكون عندك 17 18 16 بحال هكا، يعني دي نوت يكونوا مزيانين. هنا في الدروا ليكونومي راه يعني ميم هما راه طالبين غير تي سي اف، راه كاينه لا شونس انك تقبل ببي ان في بغيست، مي خص يكون عندك ان بون دوسي، ديما خص يكون عندك لو بون دوسي، سينو ما كانش عندك ان بون دوسي جو بونس جامي غادي يقبلو ان كانديدا. مي هنا مثلا في ليسونس دروا جينيرال، هنا محددين لو نيفو، محددين لو نيفو اللي هو سي ان. دونك بغيت الا بغيت دير دروا جينيرال خص يكون عندك سي ان، مي الا بغيت دير ادمينستراسيون ايكونومي اي سوسيال اللي هي لا يو اس راه ما محددينش، كيفي راه كاينه لا شونس انك تقبل فيها. باغ اكزومبل في هاد عاوتاني هنايا ايكونومي جيستيون باركور جينيرال ايكونومي اي ماناجمنت راه ما محددينش، دونك هادي حتى هي كاين فيها لا شونس بالنسبه للناس ديال ليكونومي. كاينه بسيكولوجي جو بونس هادو هما ما محددينش، كاينه السوسيولوجي كاينين فيها دو فورماسيون. دونك هنا كتبقى غير حاجه وحده اللي هي الموتيفاسيون اللي غادي تحدد واش غادي تقبل ولا لا. الا خدمتي لا ليتر دو موتيفاسيون ديالك مزيان غادي تجيب لاكسبتاسيون ديالك 100%. هنا بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا ليسونس انفورماتيك في لونيفرسيتي ديال بغيست راه سيت اون اني كومان، كتقرا البروميير اني حتى فوالا كتقرا البروميير اني c'est une portrait informatique et sciences pour l'ingénieur, permet ensuite d'ouvrir la licence mention informatique et ses spécialités comme A, la mention sciences pour l'ingénieur et ses spécialités. Donc on a deux mentions, soit l'informatique soit كمل sciences pour l'ingénieur, ou la spécialité كتكون حتى ال L2 L3 هذا كتسبيسياليزا. دونك في ال L2 مثلا الى سبيسي دومين تكنولوجي ميكانيك غتبقى في sciences de l'ingénieur. إلا تبعتي الكترونيك تيليكومونيكاسيون غتبع في الدومين ديال الريزو، يعني الريزو اي سينيال عاوتاني كاين هنا بوحدو. وين اللي كاين هاد الكورسيس ماستر انجينيوري ولا يعني جديد في لا فرانس، كتقرا ان كورسيس يعني ديال الماستر وهو بحال ديبلوم دانجينيور، مي راه ماشي ان تيتر دانجينيور، يعني مكيتعطاكش تيتر دانجينيور، كيتعطاك تيتر ماستر، مي هو سيت ان كورسيس ماستر انجينيور كتقرا فيه هو 5 سنين، يعني من العام الاول كتقرا 5 سنين حتى كتوصل للماستر، يعني 2 زاني بريباراتوار وكتكمل. هاد لو كورسيس سامي كاين حتى في لونيفرسيتي لافينيا. بيرسونيلمون عندي لي دو فورماسيون، كنقرا سي ام وكنقرا ال ان انفورماتيك. بون هنا عاوتاني كاين اللي بغا يدير ستابس، اللي بغا يدير المات واللي بغا يدير سيونس سانيتير سونتي بوبليك اي سوسيتي. هنا بالنسبه للناس اللي راهم اللي عندهم فورماسيون في ساج فام اكسيتيرا راه يقدروا يتبعوا في هاد سونتي بوبليك اي سوسيتي. الناس كيقراو في لي سبيت في المغرب بغا يدير ليسونس مثلا يكمل في سونتي جينيرال اولا سونتي بوبليك. بون كاينه بريست كاينه البي. البي جو بونس بدلو لي كريتير العام اللي فات ولاو دايرين بي 2 مي مشى واحد الدري بالبي 1. هما افون كانوا دايرين بي 1 في لو نيفو، كانوا دايرين هنا لو بي 1 ابري في الميزاجور بدلوها دارو بي 2. الا كان عندك دي كريتير مزيانين راه البي تاهي مزيانه. بالنسبه كاين عاوتاني هو بالنسبه لليكونومي راه كطلب بي 2
هي راه كطلب B2 مي العام اللي فات الدري خدا لاكسبتاسيون ديالو بالB1 مي كان عنده هو باك ايكونومي دونك هو عنده باك ايكونومي و هو واخد الباك ديالو ب13 وجاب لاكسبتاسيون ديالو بالB1 مي هنا خصكم تفرقوا ما بين جوج ما بين لو سونتر يونيفرسيتير روانيز وما بين l'institut administratif des entreprises اللي هي الIAE ديال سانتيتيان هادي راها ترو اكزيجون يعني كتكون سيليكتيف بزاف ماشي بحال الاخرى دونك هنا كيكون حتى الاختيار ديال لو شوا كيلعب الدور الا اختاريتي هاد الفورماسيون ولامي ديالك مثلا اختار هاد لا فورماسيون يقدر هو يتهز وانت ما تهزش عندكم لو ميم دوسي مي انت راك دفعتي لهادي وهو دافع لهادي بالنسبه ما لقيتوش مثلا لي كريتير ديال لا فورماسيون اللي راكم باغيين الا ما لقيتوهاش كتمشيو ديراكتومون وهنا نانسي راه كطلب حتى هي B2 كتمشي ديراكتومون للسيت ديال لونيفرسيتي اللي راك باغي تسجل فيها كتحاول تقلب الا لقيت تدخل الفورماسيون كتشوف الفورماسيون نتا اللي راك باغي وهنايا هادي خاص غير لا ميديسين يعني الناس الباسيس يا التير باسيس تدخل هنا كتشوف الا لقيت هنايا بون الا لقيت هنا لقيت لي كريتير اللي راك كتقلب عليهم مزيان الا ما لقيتهمش تحاول تقلب على لي مايل وهنا هذا هو الكانديدا ايترونجي ريزيدون ان ايترونجي كتشوف هذا هو لو ديبو هنا كيفاش الدوسي بلان ديال التاب اكسيتيرا بون هنا لو نيفو ديال TCF هو C1 فوالا لو نيفو ديال TCF هو C1 دونك هنا حاولوا ديما تقلب على الفورماسيون اي حاجه غادي تلقاها هنا كون مثلا ما لقيتش انا بانه هنا ما لقيتش بان لو نيفو ديال TCF اللي راه مينيموم دوموندي بار لونيفرسيتي ديال سوربون غادي نحاول نقلب على كونتاكت هذا هو الكونتاكت ديالهم ديال لي ماي دونك هنا كدير كوبي لادريس ايميل باش تطلع لك لادريس ايميل فوالا هادي هي لادريس ايميل هاد لادريس ايميل كدير واحد بتي جيميل كتصيفطو ليهم كتقول لهم شنو هما لي زيكزيجونس ديالكم شنو هما لي بريروكي اللي راكم كدومونديو بوغ ان ايتيديون ايترونجي اللي راه هاد العام مثلا كيقرا بكالوريا يعني في التيرمينال سيونتيفيك سواء SVT سواء ماتيماتيك سواء كان PC وهما كيعطيوك سواء غادي يعطيوك لي كريتير سور بلاص سواء غادي يعطيوك ان لين ديال هاد لاباج ويقولك فوالا راه غتلقى كاع لي كريتير تما كتدخل كتلقاهم وإلا كان خاصك شي كاستيون اخر شاغل بالك كتعاود تكونتاكتي لونيفرسيتي في لو سيت ديالهم اولا كتكونتاكتيهم باغ ميل في الميل ديالهم وكتصيفط ليهم لا كاستيون اللي راك باغي تسولهم وهما راه كيجاوبوك وحاولوا تبقاو تواصلوا مع لي ريسبونسابل ديال الفورماسيون اللي راكم باغيين باغ دي زيميل بحال هكا كتبينوا لهم بلي راكم موتيفي وهاد لي كاستيون خصهم يكونوا صراحه يكونوا دي كاستيون اللي راهم مزيانين واللي راهم غير في الفورماسيون ماشي تخرج على الفورماسيون تدوي على شي حاجه اللي راها ما غادي تنفعك في والو دونك ابخي الناس اللي راهم في الماستر كيديروا هنايا توت لي زوطر فورماسيون كيقلب مثلا بغا ماستر في شي فورماسيون ماستر انفورماتيك فيها بزاف ديال لي سبيسياليتي بيان سور غادي يدخل غادي يدير ماستر ان ديفيرونسي هنا كاين ماستر ان ديفيرونسي كاين الماستر الاخر اللي هو البروفيسيونيل ماستر بروفيسيونيل قليله فيه لا شونس بزاف دونك سواء دير ماستر سبيسياليزي سواء ماستر en sciences ولا recherche ولا ان ديفيرونسي اللي كيكون جامع recherche و بروفيسيونيل هذا كيكون مزيان كدير بحال مثلا انفورماتيك كاين اوبتيك ايماجي فيزيون كاين كوانتيتيف فاينانس اند ريسك مانجمنت كاين بزاف ديال لي فورماسيون سيستم دانفورماسيون روبوتيك ان ترونسبور كتدخل مثلا هنا كاينه بروسيدور اكثر ديال لي ماستر كتكون فيهم بروسيدور باراليل بلي بار ديالهم
هذا راه كيتقرا في غروبمون بوليتيك ديال ليل، مي راه بايون، يعني 10,000 € باش كاين. وهذا سي فورماسيون اللي راها كتقرا بالانجلي، كتقراش بالفرونسي. دونك لا بليبار ديال لي فورماسيون كيتقراو بالانجلي كيكونوا بايون، ميم سي تكون ليكول راها بيبليك. فوالا ندخل مثلا انفورماتيك تسمى تاني البيج داتا، هذا في لونيفرسيتي ديال بو. شوفني لي زيكزيجونس ديالهم هنا، لو كو ديال لا فورماسيون. فوالا هكا كيفاش غدير باش تقلب على لا فورماسيون ديالك. هنا ها المشكل كيكونوا دي فورماسيون فيرمي، وما تحاولوش تفاليديو الدوسي ديالكم دغيا. دونك حتى تشوف ديك لا فورماسيون، الناس ديال الماستر ديال ليسونس L2 L3 راه كيتبدلوا، يعني راه الفورماسيون تقدر نتا اختاريتيها اليوم و فاليديتي دوما، و ابخي غادي لونيفرسيتي صافي ما وقع عليهم دي بروبليم في لورغانيزاسيون ديال ديك لا ليسونس، صافي كيسدو ديك الفورماسيون. ابخي نتا غادي تضيع في واحد لو شوا. البروبليم هو الا 3 ولا 4 من دوك لي شوا اللي كنتي داير نتايا سدو لا فورماسيون، تما فين كتضيع بزاف. هنا كاين هادي انجينيوري لوجيسيال حتى هي، كاين بزاف ديال لي فورماسيون كتختار منها، وحاول تسيبلي دوك لي مزيانين اللي راهم كونفونابل و اديكوات افيك الدوسي ديالك كونديداتور، لان الدوسي ديالك هو اللي كيحكم. الدوسي هو اللي كيحكم اون جينيرال. الدوسي راه فيه لو تي سي اف، فيه الموتيفاسيون ديالك، فيه لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل، لي كومبيتونس، فيه لي نوت ديالك، لي ديبلوم اللي عندك، لي سيرتيفيكا مثلا دو فورماسيون، كاع هادشي كاين فيه. بون دابا غادي نحاول نوريكم معايا شوا اللي كنت درت انا العام اللي فات. بون كنت درت 3 ديال لي ليسونس في الانفورماتيك، و 3 ديال لي دي يو تي جي او 2 زي، هي جيني انفورماتيك، جيني الكتريك انفورماتيك اندستريال. واختاريت واحد لو شوا ديال لي ام تي ديال ليل دوي، سي اون ايكول دانجينيور. بون فاش كتختار لو شوا هي لقيت انا هنايا، كاينه هادي هي بادية من الاني ا، ستادير غتبدا هادي من الباك بلس 3. دونك حيدو هما الباك بلس ا، العام اللي فات كانوا دايرينها، دابا دايرين من باك بلس 3. باغ اكزومبل هادي كدير ديال الفورماسيون، كتشوف هنا البريوكي نون رونسيني حتى كتكونتاكتيهم، هدا هما كيجاوبوك، كتكونتاكتيهم في ليمايل ديالهم. ابخي باش كتختار مثلا هاد الفورماسيون، كدير اجوتي لا فورماسيون سيليكسيوني ا مون باني باش تعمر لو باني ديالك ديال الفورماسيون. ابخي نرجعو لهنا ونديرو انفورماتيك، باش عندنا بون انفورماتيك افينيون، عندنا الفورماسيون ديالنا، ولا هي الفورماسيون اجوتي. دونك راه اجوتات، دونك دابا ندير مثلا لو هافر، عندنا الفورماسيون اللي كاينه في لو هافر. ابخي ندير بريست، هادي هي 2 فورماسيون اللي كاينين في بريست. دونك كاينه هادي وكاينه هادي، ولا كنت اختاريت هادي. نو انا ما كنتش درت بريست، مي الدراري كنت كنعرفهم كانوا اختاروا انفورماتيك اي سيونس بور لانجينيور. دونك كاينه تقدر شي واحد يزيد ار بي، مي انا دابا جو بونس درت بون 2 فورماسيون. دونك باقا عندي لي شوا في وحده اخرى، ندير مثلا ميد. دونك جي ديباسي 3 ديال لي فورماسيون، نقدرش دابا نزيد شي حاجه اخرى. دونك دابا غنمشي نزيد دي يو تي. بالنسبه للدي يو تي ها كيفاش كدير له، كتلقى دي يو تي ا دي يو تي، ودير مثلا جي او 2 زي. دونك هنا غدير ا دي يو تي جي او 2 زي، غيطلعوا لك لي فورماسيون كاملين
ديال اديو تي ماروك في هاد الفورماسيون اللي هي جيني الكتريك انفورماتيك اندستريال. دونك هنا كتختار هادو هما لي زي يو تي اللي كاينين في لا فرانس اللي كيبروبوزيو هاد لا فورماسيون. تختار مثلا لو سيت ديال سان تيتيان، لو سيت ديال لو هافر، لو سيت ديال غين. دونك كتختار نتا لي فورماسيون اللي راك عارفهم غادي يقبلوك. كاينه لونغوي، هاد لونغوي تابع لونيفرسيتي ديال تابع لونيفرسيتي د لورين. لونغوي فوالا كاينه في 54 تابع الميدس لونيفرسيتي ديال لورين. دونك هنا كترجع تشوف لو باني د فورماسيون. فوالا ها لو باني د فورماسيون دابا عمرتيه. هاد لو فليش هذا اللي كاين هنا هذا سا سير سولمون الا بغيت تبدل تشونجي البلاسمون ديال كل فورماسيون. تولي مثلا الفورماسيون تحت كتهبط لتحت، بركت عليها لتحت عاوتاني غتهبط لتحت. فوالا هنا هكا كيفاش غادي يطلع لكم لو باني ديالكم. هنا كاينين 3 فورماسيون ديال الطاب ليسونس، 3 فورماسيون ديال دي يو تي، و une seule formation في école d'ingénieur. تقدر دير 2 formations في école d'ingénieur ولا 2 écoles ديال l'ENSA architecture و تميلونجي. مي الا بغيت دير ميلونج ما بين شي حاجه خص تكون داكشي لوجيك، ماشي تبقى غير تميلونجي شي حاجه اللي ما غاداش تجي مع بعضياتها. مثلا دير انفورماتيك تدخل مع ليكونومي، دونك شي حاجه راه ما جات، اولا دير انفورماتيك وتدخل معاها الدومين ديال الاركيتكتور. هنا ابخي في الموتيفاسيون غادي ندوي على فيديو اخر اللي هي كتدخل هنا غادي يجي مي موتيفاسيون، كتسيليكسيوني كتدخل لا موتيفاسيون. دونك حنا غادي نرجعو حتى لابخي الفيديو الاخر وغادي ندويو فيه مزيان على الموتيفاسيون، شنو هما لي بوين فور اللي خصنا نركزو عليهم وشنو خصنا ما نذكروش في الموتيفاسيون باش نتفاداو لي غوفي اللي كيجيو بسبب الموتيفاسيون. ودابا نخليكم حتى الفيديو الاخر ان شاء الله اللي غادي ندوي فيه على الموتيفاسيون.